السلام عليكم واهلا وسهلا بكم عشاق الكره المصريه وعشاق برازيل الكره المصريه ومتابعي ومحبي قناه الكره مع الحريق. حلقه اسماعيلويه 100% عما يحدث داخل جدران النادي الاسماعيلي من اخبار واحصائيات وتفاصيل وانتقالات وصفقات والكثير والكثير في هذه الحلقه. حلقه تنتظرها والكل ينتظر كل يوم الحريق ليخرج ويخبروا عن كل ما يدور ويحدث من داخل اورقه النادي الاسماعيلي ومن داخل جدران النادي الاسماعيلي. عايزك تنتصر معايا لاخر الحلقه وفضلا وليس امرا من انضمامك لكتيبه الكره مع الحريق لتكون واحد من ضمن الذي ينتمي لبرازيل الكره المصريه عن طريق هذه القناه، قناتك قناه الكره مع الحريق. اشتراك، لايك، سبسكرايب وانضم سريعا لكتيبه الكره مع الحريق لتكون واحد من ضمن الحريق. وقبل ما نقول صلى على الرسول وعلى اله وصحبه وسلم وننطلق في حلقه هي الان مع ما يحدث في الكره المصريه والعربيه من اخبار واحصائيات وتفاصيل هي الان. ولو اول مره تشوفنا فطبعا شرف لينا ان انت تكون متواجد على قناتنا قناه الكره مع الحريق لتكون واحد من ضمن الحريق. معنا اخبار هامه، ولكن قبل ما نخش في اخبارنا اليوم وقبل ما ننطلق في هذه الحلقه ليه اعتاب على متابعين القناه. ظهر تحديث جديد في اليوتيوب بيقول ان انتوا 80% من متابعين قناه الكره مع الحريق بتتابع منذ سنوات ولم تشترك. ايه رايك؟ 80% من اللي بيكتبوا له تعليقات على القناه بيظهر قدامهم ان هم مشتركين. شفت بقى؟ ازعل ولا ما ازعلش؟ حط نفسك مكاني. استاذ محمد خلف واستاذ محمد هشام واستاذ سامي واحمد ومايكل وجورج، الناس دي كلها بتتابعني. في ناس بقالها سنين بتتابعني واستاذ سمير واستاذ علي يعني ناس كتير بتتابعني، والناس دي كلها مش مشتركه. حاجه تزعل ولا ما تزعلش؟ انت ايه رايك؟ حط نفسك مكان الحبيب. لما تيجي تسال اسال، انا ما عنديش مشكله ان ارد عليك، ولكن انت مثلا مش متابعين او مش من متابعين القناه، فانت عايز مني انا ايه؟ تمام؟ ده بالنسبه للعتاب اللي عند متابعين القناه. فانت كل اللي انت هتعمله انت تشترك، وانت تشترك بفلوس. انا ما قلتلكش اعمل انتساب للقناه، تمام؟ تعالى بقى عشان نخش في حلقه اليوم لان الكل بينتظر الحلقه. طبعا انطلقت امس بدء فتره الاعداد في النادي الاسماعيلي، ولكن كان تخيم الاحزان على جميع اللعيبه. وانا قلت لك اللعيبه دي محتاجه لايف كوتش. لعيبه الاسماعيلي محتاجه لايف كوتش في اقرب وقت عشان اللعيبه دي تخرج من النفسيه اللي هي فيها. لعيبه نفسيا مش مؤهله. طبعا خاض التدريب الجماعي امس الكابتن اشرف خضر والكابتن ايمن كمال والكابتن ايمن خليل واحمد عبده، كابتن احمد عبده مدرب حراس مرمى. طبعا استغرق التدريب 60 دقيقه. كل اللعيبه حضرت، عاده في لعيبه ما حضرتش، وهكلمك في اللعيبه اللي حضرت واللعيبه اللي ما حضرتش. طبعا حضر التدريب جميع اللعيبه اللي حضرت هم احمد عادل وكمال السيد وعبد الله جمال حراس مرمى، وطبعا دربوا مع الكابتن احمد عبده مدرب حراس المرمى. وحضر كل من عبد الكريم مصطفى ومحمد بيومي وحاتم سكر ومحمد عمار ومحمد نصر وهشام محمد حسن ومروان حمدي، محمد عبد السميع، عبد الرحمن الداح ونادر فرج وخالد النبريسي. كل اللعيبه اللي حضرت. اللعيبه طبعا الصاعدين او اللعيبه اللي هم الشباب المتواجدين مع الفريق الاول اللي صعدوا للبريسي اللي اتدربوا امبارح هم محمد خطري وعمر القط وحسن صابر، ابراهيم عبد العال ومحمود اوتاكا، عبد الرحمن كتكوت وعبد الله السعيد وعبد الله محمد ومحمد زيدان وموزيس. هو متأيد تحت السن. موزيس متأيد تحت السن، تمام؟ هو انت مش كنت قلت موزيس مشي؟ قلت انا عمري ما قلت موزيس مشي. موزيس متواجد مع الاسماعيلي منذ انضمامه الى الاسماعيلي. اللي احنا قلنا اساميهم دور كده وارجع للحلقات وانت تعرف انا قلت ايه كويس، تمام؟ طب انت اتكلمت على عبد الله ان هو راح القناه. بالفعل هو راح القناه ووقع على كشف طبي، ولكن بسبب ما حدث، بسبب مشكله الفيبا ومشكله الالتماس ومشكله اللي دايره حاليا في الفيبا وفي الكاس، الاسماعيلي طلب كل اللعيبه اللي هو فكر استعارتهم او ان هو يعيرهم لاي انديه او اللعيبه اللي هو اتخلى عنهم اضطر هو يرجعهم لحين مشكله حل فق الخيط. طب بالنسبه للصفقات لسه متواجده الصفقات ولسه كلام في الصفقات وهكلمك دلوقتي لان في حاجه غريبه حصلت امبارح وهكلمك فيها. اللعيبه التي تخلفت عن تدريب امس
البعض باذن والبعض من غير اذن. اللي باذن طبعا ده مش هيتحاسب، ولكن اللي بدون اذن هينزل عليه عقوبات ماليه. تمام. اللي تخلف امبارح هم عماد حمدي وعلي الملواني واحمد الشيخ وعمر السعيد. ده بالنسبه للعيبه التي تخلفت عن تدريب امس. طبعا اتوقع هيوقعوا عقوبه على اللعيبه التي تخلفت عن التدريب بدون اذن. تمام. لانهم بلغوا ان التيم كله يحضر فتره الاعداد هتبتدي يوم الجمعه، والناس كلها عندها علم بكده. بالنسبه لعماد حمدي هو جاي له عرض من محله، واللاعب هو اتفق، اللاعب اللي اتفق مش اداره النادي، اتفق مع بلديه المحله او غزل المحله يكون متواجد في مطلع هذا الموسم مع غزل المحله. ولكن طبعا النادي او منتظر الاتفاق بين الناديين، ولكن ما اعتقدش يعني هو عايز يعمل زي ما باقي اللعيبه بتعمل. احنا مفروض سيستم ينزل من مجلس اداره نادي الاسماعيلي. اللعيبه اللي بتعمل البونات او قله النقص اللي بتطلع من اللعيبه بتاعتنا يكون عقابها شديد، ويكون مكتوب في بند في العقد ان هو في حاله ان هو يعمل موقف زي كده او موقف ما زي اللي بيحصل ده. عبد الرحمن مجدي يقعد اسبوعين غايب، يتغيب عن التدريب لمده طويله وعشان يمشي. نفس الموضوع حصل مع اكتر من لاعب. عماد حمدي دلوقتي بيعيد اللي بيعمله عبد الرحمن مجدي، واللي بيعيد اللي بيعمله اكتر من لاعب مشوا من الاسماعيلي بنفس الطريقه. مدبولي مشي بنفس الطريقه، كذا لاعب يتغيب وطير. مش ده اللي بيحصل؟ تمام. فاتمنى يكون في من اداره النادي الاسماعيلي يعني ايه شده شويه اكتر من كده على اللعيبه اللي اي كلام دي. عماد حمدي احنا استحملناك سنين، يعني انت ما فتناش باي حاجه، ويوم ما تيجي تمشي بالطريقه دي. طبعا في يعني امبارح في التدريب لم تظهر الوجوه الجديده التي ابرمها الاسماعيلي من صفقات. يعني كان المفروض اللعيبه اللي هو اتكلم معاها واللعيبه اللي هي اخذت مقدم عقود تكون متواجده في التدريب، ده الطبيعي يعني. تمام. طبعا اللي اتفق معاهم او اللعيبه المعاره او اللعيبه اللي اشتراها او اللعيبه اللي ده عمر حمدي وعماد ميهوب واحمد خالد واللاعيبه الافارقه اللي هو اللاعب الابواري اللي كلمت اياه ده ما كانش متواجد امبارح في التدريب، واكتر من لاعب مفروض كانوا يكونوا متواجدين في التدريب. فطبعا دي حاجه لفتت نظري امبارح في تدريب امس. تدريباتنا شغاله والناس بتجهز ومفيش ادنى مشكله واللعيبه متواجده. طبعا محمد عمار وهشام محمد صحاب. طبعا شكر خاص لمحمد هشام محمد ومحمد عمار على المبادره اللي عملوها عشان خاطر التيشيرت او الرسمه او اللوجو اللي كان كابتن ايهاب جلال على تيشيرت التدريب امس. هم اللي عملوا الموضوع ده، وهم اللي كانوا صحاب فكره المبادره ان هم يعملوا الموضوع ده. ولكن الاجواء كانت سيئه امبارح، وانا قلت لك وبقولها لك الاسماعيلي او لاعبي الاسماعيلي محتاجين للايف كوتش او محتاجين لدكتور نفساني عشان يكون متواجد معاهم، لان اللعيبه دي عشان تخرج من الموضوع ده قدامهم وقت شويه، لان هم كان البوب بالنسبه لهم يعني اب واخ وصديق. حتى اللعيبه اللي كانت مستبعده كانت بتحب. اتمنى تكون معلومه وصلت للناس المسؤوله والناس المعنيه في الاسماعيلي. تمام. طبعا صور الكابتن ايهاب جلال واياد القيصر تملئ شوارع وجنبات الاسماعيلي في كل مكان. طبعا في اكتر من مكان الصوره بتترسم، والناس يعني تعبيرات رائعه وكلام جميل على الصور بتاعتهم على الحيطان وعلى الميادين وفي حتت كتير، حبا ووفاء للخلوق الكابتن ايهاب جلال رحمه الله. طبعا لا تنسى الدعوه في كل وقت للكابتن ايهاب جلال، لان يعني هو يستاهل الكتير. تمام. طبعا وكانوا كاتبين على الصوره بتاعته وداعا بكل الحب في الجنه يا بوب. ده نتمنى الدعاء باستمرار للكابتن ايهاب جلال. طبعا للاسف لاعبي الاسماعيلي
الجيدين او الشباب الواعد والصاعد، يعني دايما المؤمن متصاب. اياد اتصاب برباط صليبي، وايضا في مباراة القناة اول امس تصاب لاعب الاسماعيلي بشار اشرف بقطع في الرباط الصليبي. طبعا لاعب موهوب، ده بالنسبة للاعب الموهوب شفاه الله وعافاه. بشار اشرف من شباب الاسماعيلي، وكان بيلعب في الفريق الاول، وكان بيجهز ان هو يكون متواجد في هذا الموسم في التيم الاول مع الاسماعيلي، ولكن قدر الله ما شاء فعل، نصيبك كده يا ابني. فان شاء الله الجاي افضل، وتعدي من الصليبي وترجع لوضعك الطبيعي. ولكن شوف يا اخي الام لما بتتعب عشان خاطر ابنها، شوف وجع والام الام، يعني لقطات اكثر من رائعه، وفاء وحب للاعب ولامه، وتحيه ليهم طبعا. وان شاء الله يعود بشار اشرف الى وضعه الطبيعي. طبعا مروان حمدي على صفحته الشخصيه، طبعا هو من ضمن اللي كانوا من ضمن عمار وهاشم في المبادره بتاعت الكابتن ايهاب جلال على صفحته. طبعا في قلوبنا حاضر دائما يا بوب. ده بالنسبه للدكتور مروان حمدي. تعالى بقى عشان اقول لك على تصريح ابو حسن، لان اليومين اللي فاتوا ده بيضرب وده بيضرب، ده بيلاقي وده بيلاقي. ابو الحسن يطلع بحاجه، وحلمي طولان مش عاجبه فيطلع بحاجه. تمام. لما الناس امبارح هجمتني وقالت لي يا حريف عيب لما تتكلم على راجل كبير كده، انت بتقول لي اولا انت مش مشترك عندي على القناه. انا بقول لك انا خلاص دلوقتي بيظهر وبعرف من التعليقات بتاعتك مين مشترك على القناه ومين مش مشترك. فما ينفعش انت تكون مش متابع للقناه وتيجي تسالني او عايز مني ارد عليك على سؤالك، فانت مش متابع للقناه. انت راجل بخلان على الحريف باشتراكك، بخلان على الحريف بتعليقك، بخلان على الحريف بلايك. فانت عايز من الحريف ايه؟ ده بالنسبه لي. طبعا لو انا اتكلمت على حلمي طولان فانا اتكلمت على الكابتن حلمي طولان، عشان ما تقولش بس الحريف ما بيقولش كابتن، لا الكابتن حلمي طولان. وقلت عليه هو اتكلم وقال بعض الذباب الالكتروني. ما معنى الذباب الالكتروني؟ الذباب بالنسبه له او الالكتروني يعني مواقع التواصل الاجتماعي والسوشيال ميديا، والذباب اللي هو مين؟ الجماهير. هو ده معنى رسالته. فانت عايزني انا ما هجموش؟ اخوك واخويا وصاحبي وصاحبك وزميلك وزميلي كل دول من على مواقع التواصل الاجتماعي. انت من على مواقع التواصل الاجتماعي، انا بطلع اهو على اليوتيوب وعلى مواقع التواصل الاجتماعي. فانت انتهيتنا كلنا. انت شعب باكمله. انت يعني احنا مش مجرد كيان او مش مجرد نادي الاسماعيلي، احنا شعب بيحب الكيان. احنا ملايين. زي واحد صاحبي امبارح على القناه يقول لي احنا مليارات. طب ما المليارات فين على القناه على الحريق؟ فين المليارات دول من على قناه الكره مع الحريق؟ انتوا فين المليارات؟ انا مش شايف مليارات. احنا 2000 واحد يا عم، بقول لك 2000 واحد مشترك على قناه الحريق. تمام. طبعا ابو الحسن بيقول لك ايه؟ لم افكر في تعيين حلمي طولان مدرب الاسماعيلي. هذا فكره الكابتن محسن عبد المسيح، وانا رفضت الموضوع تماما. انا بقول لك الباشمهندس نصر ابو الحسن كان عايز مارك فوتا. تمام. ابداء راي الاسماعيلي طبعا، وابداء راي لجماهير الاسماعيلي، لان من حق جمهور الاسماعيلي يقول راي. فانا عاملين استطلاع راي لمحبي وعاشقي برازيل الكره المصريه. 4 مدربين هم اللي في الصوره قدام اللجنه والتواصل معهم، ولكن اللجنه حابه تعرف عن طريق جماهير الاسماعيلي ارائها في اختيار المدير الفني. عندك 4: تامر مصطفى وخالد جلال، مؤمن سليمان، ومارك فوتا. الرباعي موجودين قدام اللجنه الفنيه التي لم تجتمع، عشان ما حدش يطلع على السوشيال ميديا ويقول لك اجتمعوا، ده تامر القريب، ده خالد جلال القريب، ده 200 راي وكل واحد براي، وكل واحد انا بقول لك من جمهور الاسماعيلي عايز واحد على ما هواه، واحد عايز مارك فوتا، وواحد عايز ريكاردو، وواحد عايز خالد جلال، وواحد عايز تامر مصطفى، وواحد عايز احمد العجوز، وواحد عايز حمزه الجمل. كل واحد ليه راي. اديني رايك بقى في الكومنت، وعايز اشوف الاغلبيه النسب هتبقى قد ايه، وهم حابين يعرفوا النسب هتبقى قد ايه عن طريق قناه الكره مع الحريق، وعن طريق طبعا قنوات الخاصه بالاسماعيلي او قناه خاصه بالخصوص بالنادي الاسماعيلي. تمام.
ده بالنسبه لاستفتاء الراي عن رباعي المديرين الفنيين الاختيار منه. تمام. طبعا الاسماعيلي مضطر لحل مشكله كارميلو وتحسين سمعه النادي في الفيفا عشان ننهي القصه، عشان انا قلت لك في 9 صفقات على طاوله الاسماعيلي، يعتبر الكلام منتهي. في ناس منهم اخذت مقدمات عقود وفي ناس لسه، ولكن في كلام، في نقاشات، في حاجات كتيره هتحصل الفتره الجايه، فعايزك تركز معايا عشان معانا اخبار كتير جامده جدا الفتره الجايه، عايزك تركز معايا. فده بالنسبه ل اسماعيلي وتجهيزاته وكل الكلام الحلو اللي احنا قلناه دون، واخد بالك. طبعا بالنسبه لموضوع عماد حمدي، انا قلت لك عماد حمدي متفق مع المحله والدنيا تمام، ولكن مستني انهاء الاتفاق بين الاسماعيلي والمحله لرحيل اللاعب الى المحله في خلال هذه الفتره. تمام. ده بالنسبه ل اخبارنا اليوم بالنسبه لما حدث. طبعا الاسماعيلي قبل ما نختم، الاسماعيلي ينهي رسميا صفقه رضا صلاح لاعب الجونه، واللاعب ايضا واللاعب احمد خالد لاعب السويس. دول اللعيبه دي تعتبر انتهت، ادوا للانديه بتاعتهم مقدمات او فلوس للتعاقد مع اللعيبه، واللعيبه اخذت حقها، يعني اخذت جزء من حقها، فاللعيبه دي تعتبر على وشك الانتهاء. ولكن كل ده منتظر 2 اكتوبر لحسم التماس النادي الاسماعيلي. وانا بقول لك تدخل الباشمهندس هاني ابو ريده في الموضوع، وان شاء الله ستنتهي وسوف ابشرك خير خلال الايام القادمه. طبعا النهارده انتهينا من اخبارنا، ولكن تنتظرني غدا في حلقه بها الكثير عما يحدث داخل جدران الاسماعيلي من اخبار تهم كل عشاق برازيل الكره المصريه. ولكن انا ليه اعتاب عليكم وانا زعلان بجد، لان في ناس كتير منكم بقالها سنين متابعه قناه الكره مع الحريف، والله العظيم بقالها سنين ولم تشترك على القناه. فدي حاجه تزعلني، انا بزعل لما بلاقي حاجه زي كده. انا بقول لك تحديث اليوتيوب ظهر ان كل تعليق هيجي لي ان كان ده مشترك او غير مشترك. مش هتخسر حاجه انت تشترك عند الحريف عشان نكتر وعشان نعرفوا المنافسين والقنوات المنافسه اللي هي بالملايين، مش قنوات الاسماعيلي، والله ما قنوات الاسماعيلي، قنوات الاهلي والزمالك والانديه التانيه اللي فيها متابعين بالملايين، يعرفوا كم هو حجم جمهور الاسماعيلي على قنوات الاسماعيلي وقناتك قناه الكره مع الحريف. فلا تنسى اشتراك، لايك، سبسكرايب، وانضم سريعا لكتيبه الكره مع الحريف لتكون واحد من ضمن الحريفه، وعشان نتواصل مع بعض، عشان نكون قريبين جدا من بعض، ويوصلك الاشعارات بتاعت القناه اول باول، مش عشان ما عجبكش حاجه من الحريف بحالها هتطلع من الاشتراك. عيب قوي. تمام. اتمنى كل يوم سعيد، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.